يقولوا مطر. اش بيه؟ اش حد عندك؟ قال لك ما يقولوش شتاء، يقولوا مطر. شتاء ولا مطر ولا نو ولا حتى الخرع، شي يهمك؟ ما يقولوش خرع، يقولوا بيرات.